السلام عليكم الكبيدات العزاز الغاليين على قلبي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم مزيان؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم ان شاء الله حتى شي خير. نهار جديد وفيديو جديد، وكيف العادة البنات ما تنساونيش من واحد ال like و commentaire وتبارطاجيو ليا القناة مع الحباب والاصدقاء ديالكم، فضل منكم وليس امر، الله يجعلها في ميزان حسناتكم في هاد العواشر. ومرحبا بالاخوات اللي انضموا عندي للقناة، كنقول لكم الا قبلتوا عليا وعلى يومياتي البساطين مرحبا بكم 100,000 مرحبا. وشكرا للبنات بزاف بزاف اللي كيدعيو معايا وكيدعيو لي مع بنياتي، ولكم بالمثل البنات، شكرا لكم بزاف. الله يرزقكم ان شاء الله يا ربي في هاد العواشر جنات الفردوس الاعلى البنات، الله يسهل عليكم ويخليكم معز عليكم. الصراحة الله واخا نعيا نشكر فيكم ما نوفيكم الشكر اللي باغا نشكرو لكم، نتوما هما الكل في الكل، والله يخليكم دائما تاج فوق راسك بذاتي. قبل البنات ما نبدا معكم في الفيديو، بغيت نجاوب على واحد جوج كومونتيرات جاوني. واحد الاخت سولاتني على الماكينة ديال التصبين واش كتخرج ليا الحوايج ولا لا، وواحد الاخت جاوبتني على الطلامط اللي فرشت معاكم والبارح ديال الصالون بشحال تقاموا عليا. كل وحده غادي نجاوبها على الكومونتيرات ديالها، وسمحوا لي كبيداتي الا كنت كنتعطل عليكم في الجواب على الكومونتيرات ديالكم، راه غير مشاغل الدنيا وصافي، والله العظيم راكم في البال وحده وحده. المهم بالنسبة للماكينه، انا البنات شريتها تقريبا دابا طالعه في 9 سنين قبل ما تزاد ليا تبارك الله رؤية. دابا رؤية راه في شهر 4 ما شاء الله غادي تكمل ليا 8 سنين. الصراحة الله في الاول كانت كتخرج ليا على 2 دورات، بحال دابا هي 15 دقيقة فيها كنت كندير 15 ونعاود ل 15 الثانية 30 دقيقة كانت كتخرج ليا الدورة كتشعل. ملي بدا البنات ولات كتخسر لي ليها الكروه تقريبا البنات دابا تقريبا من نهار اللي شريتها صايبتها شي 4 الخطرات، فيما كتحفالها الكروه تنولي ندير لها وصايبت لها النشافه كنديباني بها دابا وصافي. دابا البنات وليت كنضطر انني بحال دابا الدورة كندير لها 15 دقيقة مضروبة في 3 بحرا تيخرجوا ليا الحوايج. الصراحة الله تدقدق ليا الضو، حيتاش على دوره وحده ولا جوج مابقاش كتخرج ليا الحوايج، كنضطر انني ندير 3 الدورات. الصراحة الله راه صبرت 9 سنين اختي، راها فلوسها ضوبلاتها على 20. انا شريت هذيك الساعة البنات ب1000 درهم ديال 7 كيلو ونص، بقات لي الصراحة الله زوينة وصبرات لي. ولكن دابا راني كنت كنشكى لكم منها شحال من خطره كيضربني منها الضو، حيتاش دخلت ليد المعلم ما مرة ما جوج صافي، الحاجة غير كتدخل ليد المعلم راها ما كتبقاش صالحه. المهم في الاول راه كانت زوينة، دابا راه ما بقى فيها ما يطلبق، راني غير كنديباني بها البنات على ما يسهل عليا الله وناخذ ان شاء الله يا ربي ماكينة اوتوماتيك. انا اختي جاوبتك على قد السؤال ديالك، راه واخا ما كتخرج لياش على الدورة الاولى كنعاود 3 الدورات يلا كيخرجوا ليا الحوايج. بحال دابا الا كانوا عندي 2 دورات غادي نجلس فيهم نهار كامل، فهمتوا؟ يلاه باش كيخرجوا كيجيوني الحوايج هما هادوك. اما بالنسبة للطلامط اللي الاخت اللي سولاتني على الطلامط بشحال طاحوا عليا، باش ما نكذبش عليك انا الطلامط ما خديتهمش بوحدهم، باش غنقول لك الاثمنه ديالهم بوحدهم. الطلامط خديتهم هما، خديت الغلوفه اللي داخل الخدادي، اللاواط كنت خديت 2 خناشي ونص ديال اللاواط، كنت خديت الريدوات ديال البيت ديالي ودبناتي، وهذيك العصا ديال الريدو ديالي ودبناتي، كنت خديت البنات الزربيه ديال الحرير اللي كانت عندي في الصالون ورديتها لبيت بناتي. خديت العصا اللي دايرة للريدو في الصالون، ديك العصا المزوقه هذيك كنت خديتها ب 18000 ريال حتى هي كانت داخله في الحساب. المهم كنت خديت بزاف ديال التخربيق، كان طاح عليا المجموع كامل ب 6000 درهم، 120000 ريال. المهم بالنسبة لل métrage ديال الطلامط كنحسبوا لنا ب 80 درهم، 1600 ريال. هادشي اللي غنقول لك اختي. اما باش نقول لك الديتاي ديالهم زعما بشحال طاحوا عليا هما بوحديتهم، انا كنت جبت بزاف ديال التخربيق، وعاد كنت جبت دوك اللي كنحط على les coussins الجناب اللي بحالهم بحال الريدو حتى هما واحد المتر ونص واقيلا كنقسموا ليه على 2 حتى هو داخل في الحساب. وكنت عاودت البنات داك العقيق ديال الريدو الكبير اللي في الصالون كنت صبنته وتصدى ليا وحيدته وعاودت واحد اخر، فهمتوا؟ يعني المجموع كامل طاح ليا ب 6000 درهم. الديتاي ديال الطلامط بوحدهم ما نقدرش اختي نقول لك، المهم كنحسبهم ليا ب 80 درهم المتر. راه تبارك الله الا ضربتي الحساب للصالون ديالك راكي غتعرفي شحال غيطيح عليك. المهم كبيداتي نبداو على بركة الله في الفيديو ديال اليوم. الفيديو اليوم اول حاجة بديت بها معكم هي طلعت نشرت الحويجات اللي صبنت البارح والطلامط. البارح البنات ما كنتش ساليت بكري، كنت ساليت معطلة كما قلت لكم في الفيديو البارح، كنت كندير الفطور وكنصبن. اختي ما كانش كفاني الوقت باش نطلع هكا نشرهم، اصلا كان مشى الحال وكان الجو بارد هاد النهار تبارك الله ما شاء الله، صبحات الشميشه وخا دخل فيها الريح. المهم quand même الشميشه على البارح. طلعت البنات دوك الطليمطات ودوك الحويجات اللي كنت صبنت معاهم. تبارك الله ما شاء الله ثلاثة د الحبوله، قلت لكم غير جوج دورات بقيت كنلقط منا ومنا، كندير سبحان الله العظيم كي امي نهار اللي كتنوض تصبن، فيما كانت شي تقشيره مخبعه، فيما كانت شي فوطه مدسوسه، فيما كانت شي حاجة ماشي كتجيبها تصبنها حتى كيتجمع نادر. وها هي هذيك اللي وقع ليا انايا، بقيت كنجمع منا ومنا حتى تقورات شبكة في توايح السما. المهم كبيداتي من بعد ما نشرتهم هبط، راني قبل ما نطلع للسطح كنت رشه ال produit على البوطه، كانت البنات فاضت لي عليها الحريره د البارح، ما جاتنيش نصب عليها الفطور د اليوم هكاك غيزيد شي يلصق على شي، غنزيد طين بله كما كيقولوا. ضربت لها البنات دغيا دغيا غسيله ودز نصبت فطور وسحور في نفس الوقت، حيدت عليا كل شيء في دقه واحدة. راني حتى كنت البنات وجدت في الكوكوط ووجدت في الطاجين، عاد بديت معاكم في الكوكوط. البنات كان جاب لي راجلي الدواره، كنت سلقتها نقيتها، كندير لها البنات انا الملحة والحامض وكنخليها حتى كتطلق داكشي ديالها وكنغسلها مزيان. المهم درت عليها بصيله وقزبر ومعدنوس، الثومه راه ما كنديرهاش في هاد العشر الاواخر. وبالنسبة للبنات للطاجين كنت درت البصله كبيرة ودرت العناق ديال ال bébé، غادي نديرهم مع البصله والزبيب للفطور. صافي درت العطريه على الدواره، درت سكينجبير، الابزار، مليحة، خرقوم، تحميره، شوية د الكمون، شوية د الحار، الزيت، ورديتها اختي كتقلى. وبالنسبة للطاجين راني درت له العطريه عادي. صافي البنات رديتهم كيتقلاو بجوج بيهم، ودزت هنايا ندير واحد الكيكه. صراحة الله البنات شهيت الكيكه ديال الشكلاط هاد النهار اختي، ما عرف شنو جاني على الكيكه ديال الشكلاط. راني كبيداتي جات ال bol، درت فيه واحد 4 ديال البيضات يكونوا كبارين شوية، المهم نتوما على حسب ال moule اللي عندكم ديال الكيكه. درت sachet ديال ال vanille، كاس ديال السكر. راه البنات كنت شفتوني درت كاس وزدت واحد شوية حيت ما كانش الكاس عندي عامر، وطربت داك البيض مع السكر مع ال vanille مزيان، وزدت عليهم كاس ديال الزيت عامر بالتدريج، كنزيدو بالتدريج البنات باش ما كيهبط لياش البيض. صافي كبيداتي وزدت هذا، زدت دانون ديال ال vanille. صافي وبديت كندير الطحين شوية بشوية، خليت البنات الخليط مرخوف جاري ماشي قاصح، يعني طالق راسو، الا جات قاصحة ما غتجينيش الكيكه مفشفشه. صراحة هاد الكيكه البنات كتجي ناضيه. من بعد كبيداتي زدت sachet د الكاكاو ديال ايديال وثلاثة د الخمارات من فئة 8 غرام. صافي وخلطت داك الخليط ديالي مزيان. راني كنت داهنه ال moule بالزبده والطحين، اللي عندكم غير الزيت دهنوا غير الزيت، انا كتعجبني المذاق ديال الزبدة، زعما ما كتخليش ديك البيوضيه ديال الطحين لاصق على وجه الكيكه. الا البنات عندكم الكاكاو بزايد من الاحسن الكيكه ديال الشكلاط دهنوا هذا، رشوا على ال moule الكاكاو باش كتجي زوين. صافي كبيداتي كوكوط راها سديت عليها اختي كتصفر، مرقتها. هداك الطاجين درت له الزبيب حتى هو ومرقته وخليته كيطيب. هنا كبيدات ديالي حتى لاخر لحظة راه كانت طابت الكيكه، جبدتها خليتها تبرد. ايوا دوزت البنات غادي ندير لهم mini tacos. tacos هو صغيور مطيور. درت البنات la dinde عليه البصله، شنفت عليه واحد جوج البصلات كبارين. صافي ودرت عليها البنات مليحة، الابزار، سكينجبير، شوية ديال الخرقوم، تحميره، كمون، شوية زيت، خليته يتقلى. هنا كبيداتي راه كنت خليت الكيكه ديالي غير شوية بردت، مازال ما بردتش 100%. وجيت هنايا تبارك الله جات غزاله، جات مفشفشه قسما بالله الا جات فنه وكيكه الزربه. جبت واحد دانيت ديال الشكلاط ودهنتها هكا مزيان مزيان، كنت بغيتها البنات نسقيها تجي فازقه، ولكن البنات ما كيبغيوش ياكلوا ليا الكيكه فازقه، كيسمحوا ليا فيها ما عرفتش علاش، كتجيهم في شكل. وليت دهنتها غير بدانيت ديال الشكلاط، وجبت واحد ال sachet ديال الكاكاو ديال ايديال حتى هي درتها هكاك في الصفايه ديال القهوة ودردرتها عليها، جات واعرة. عرفتو جات بحال هذيك التراميس ولا التراميس ولا التراميس ما عرفتش كيقولوا له، المهم بحال هكاك من الوجه. صافي قطعت معكم البنات هاد الطريف، شوفوا كي جات ما شاء الله، جات مفشفشه. صافي خليتها البنات تبردت، عاد قطعت القياس باش غادي نفطروا. والشي الاخر درت له السلوفان ودرتو اختي في الثلاجة، كتنفع بنياتي هكا. ملي كتكون هكا رؤية غادا للمدرسة خلاص وئام راه كتصوم، كنعطيها ديك الطريف تديه معاها. راني كنت البنات درت المقارونيات سلقات، غندير لهم شليضه ديال المقارونيه والطون والمايز وهذا شنو كيقولوا له، المايونيز. ويلي كتشي لي الذاكرة، الله يحضر السلامة. صافي درت عليها مليحة شوية ديال الابزار. صافي البنات وغادي نخلطها مزيان وندخلها للثلاجه تبرد، كانت المقارونيه مازال شوية سخونة. ايوا صافي الكبيدات ديالي، وغادي ندوز ان شاء الله يا ربي نعمر معاكم mini tacos. الصراحة الله كيجيو بنان، راه كنت درتهم ديك النهار اللي ما حطيتش معاكم الفيديو، كنت درتهم تبارك الله تشاقموا عليهم على الفطور. عرفتوا البنات دغيا تيوجدوا، عرفتوا قسما بالله هنايا راه حتى 6 عاد بديت كنعمر فيهم. حنا كتودن عندنا المغرب مع 6:45 دابا، كل نهار كتزاد دقيقة، والله الا كل نهار كتزاد دقيقة. صافي كبيداتي راني كنت قليت الفريت وديك الحشوه ديالي طابت. كنشد الورقة ديال الطاكوس، كنصيفط وئام تجيب لي هاد الورقة الطاكوس، كتجيب لي فيها 6 بحال دابا غتقسموهم على جوج يخرجوا لكم 12 طاكوس صغيور. صافي في ديك الزلافه كبيداتي راني كنت درت المايونيز sauce ingénieur ودرت البنات الحار، خلطت كلشي في خطره واحدة باش بلا ما نبقى، حيت كندير داك les sauces في الثلاجة بحال اللي كيعقادو كيشدوا راسهم، كنبقى عاد كنعيا نبرك عليهم ما كيبغيوش يخرجوا. اللهم كنوجدهم حدايا ومريضنا ما عنده باس اختي. المهم هي نسهلوا علينا الامور، التعقيدات ما عندنا ما نديرو بها. صافي كبيداتي كيجيو الصراحة حليل في النظرة، احسن من داك طاكوس ملوي قدو قد الخطية. صافي كبيداتي بديت كنحط هكا ديك بصيله مع la dinde وندير هكا سميتها. بعدا راني كنت درت بعدا الفرماج مربعات، قسمت كل حبه على جوج كيجيو. بغيتو ديروا حبه كاملة ديروها، المهم انا اختي كنقتصد على راسي، حنا تهلكنا اختي في هذا رمضان بالمصروف. الله يدير الخير وصافي. صافي العزاز عليا كنبدا ندير لهم هكا بحال المثلث، كيجيو زويونين حق الله الا كيجيو فنين، كيجيو لا المنظر احسن من طاكوس، كيجيو زوينين ودغيا تيوجدوا، كيخرجوا لك كمية كثيرة. بحال دابا كل طاكوسه كتقسميها على جوج. صافي البنات دغيا زربت عليهم وعمرتهم في البلاصة اختي خفان زربان، وكندير هكا اللي عمرتها تنديرها حدايا بين ما طابت لهاديك اللي في البانيني، وغادي نتبعهم حبه حبه حتى غادي نكملهم كبيداتي كاملين. صافي وعاد كبيداتي شاطو ليا جوج، حيت شت الحشوه ما غاديش تقدني لدوك 12 ديال القطع، درت غير 10، جوج حيدتهم. سمحوا لي البنات، درت غير 10 وجوج حيدتهم. صافي كبيداتي هذا فاش داز نهار ديال اختكم وفاء. كل نهار اختي شنو كيكتب نديرو الفطور. ها هو سيدنا رمضان مشى البنات، ها هو اليوم 24 ياك البنات، 24 في رمضان. ايه والله يجعل ربي نصوم ونعاودو ويلحق علينا ان شاء الله رمضان العام الجاي بالصحة والسلامة والهنا والرزق والتيسير، وباش ما كتمناو كبيداتي ليا وليكم وجميع المسلمين كافة اجمعين. سمحوا لي البنات بنتي فاقت، مشيت ليها جبتها بعدا حدايا. عرفتي البنات قسما بالله دابا 2:30 د الليل انا عاد كنمونطي الفيديو، كلشي ناعس غير انا اللي فايقه. ايوا صافي الكبيدات ديالي استمريت على هاد الطريقة حتى ساليتهم كاملين، وبديت كنطيب فيهم وحده بوحده. راه دغيا البنات كيتبريساو في البريسه، وخاص الصراحة ديك البريسه صغيرة كتفقصني والله العظيم الا كتفقصني. راني كنت البنات ملي ساليتهم درت الحريره تسخن، درت غير القياس اللي غادي باش نفطرهم، بقاو الصراحة الله كيبغيو ياكلوها لي في السحور، وليت كنضطر ندير لهم السحور فهمتوا، كياكلوها لي غير في الفطور. وقشرت الكبيدات ديالي الليمون غادي نطحنو هو والبنان. صافي البنات كنزيد معاهم واحد الدانونه. هنا كنوريكم طاكوس من بعد ما طاب ليا، والحريره راها كتسخن في الكاسرونه، درت غير القياس اللي غادي يشربوا. ايوا صافي الكبيدات ديالي الطبيله ديالي وجدتها، حطيت تميرات شليضه، سلقت البيض مع طاكوس والطويجين ديال العناق مع الزبيب تبارك الله جا بنين. ايوا صافي الكبيدات ديالي هذا هو فطور ديال اختكم وفاء، كل واحد خيره في داره، واللي شهيتها اختي تسمح ليا، واللي بغات تجي عندي مرحبا بها و100,000 مرحبا. الى الفيديو الجاي الكبيدات، مع السلامة، تصبحوا على خير.